قوام كريمي جدا جدا، بهدلت الدنيا جدا جدا، بس تمام. حضرتك زي الفل اهو. هي كانت محتاجه واحده كمان. تسلم ايدك. ايه رايك؟ تجربه جديده، وانا متاكد انكم هتنبسطوا قوي معايا. انا في دارك سولوشن اللي موجود في ديستريكت 5، وهجرب النهارده معاكم الفلات وايت كالعاده. وعرضوا عليا حاجه كده اسمها البلوندي تقريبا. هي عباره عن عجينه سكر او سكر وجواه دارك شوكليت. انا متحمس لها جدا، بس خلينا الاول نجرب بسرعه الفلات وايت. وهنبقى سرعه جدا واحنا بنتكلم عنه. هنتكلم اول حاجه عن الفوم. طبعا شفتوا ان انا اللي رسمت اللاتيه ارت، واتمنى ان ده ما يكونش بوظ الفلات وايت. بس عامه الفوم حلو جدا جدا ومظبوط جدا. مش عارف، انا يمكن مش عارف اجيبه في الكاميرا عشان انا بصور لوحدي ودوشه وكده. بس الفوم هو ملي مش اكتر، مظبوط جدا. ودرجه حراره المشروب تاني حاجه بنحكم عليها. المفروض ان الفلات وايت درجه حرارته ما تزيدش عن 65، توصل لل 70 بالكتير، علشان ما يبقاش مر ويفضل فيه طعم مسكر كده. درجه حرارته مظبوطه، مش سخن خالص. انا لسه يعني هو لسه معمول وانا لسه شاربه. درجه حرارته ما تلسعكش وما تلسعش ايدك. وده باين في الطعم، طعمه مسكر قوي. انا طلبت منهم ان هم يعملوا لي هنا في دارك سولوشن بالهاوس بلند. هم الطبيعي بتاعهم ما بيعملوش الفلات وايت بالهاوس بلند، بيعملوا الفلات وايت بالسنجل اوريجين اللي عندهم بقى، سواء كولومبي او اثيوبي. بس انا بحب قوي الفلات وايت ادوقه بالهاوس بلند عشان احس بالمراره سنه مع حلاوه اللبن. اقدر في الاخر اخد طعم متوازن وطعمه احلى. ده بالنسبه لي. يعني ندوق كده كمان مره. متوازن قوي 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 ما بين المراره الخفيفه المقبوله جدا، والطعم القوي من القهوه، والحامضيه اللي باينه واللي متفاعله كمان مع اللبن ومع طريقه التفويم المظبوطه. والقوام كريمي جدا. خليني اوريكم اللي انا قصدي عليه. بصوا، فوم مظبوط جدا، قوام كريمي جدا جدا، بهدلت الدنيا جدا جدا، بس تمام. لازم تيجوا تشربوا قهوه من دارك سولوشن. حلو جدا، حلو جدا. نخش بقى على اللي بعده. هناكل بايدينا كده بقى وزي ما تيجي تيجي. دي اسمها بلوندي، وانا برضو هتاكد ان الاسم اللي انا بقوله ده صح. دي المفروض ان هي عجينه سكر او كيكه سكر او حاجه فيها سكر، وجواها دارك شوكليت. ده منظرها اهو. تمام. ادوق كده واقول لكم رايي. هي ما تتاكلش بشوكه وسكينه مبدئيا لانها هتتفتفت. فحاسس زي ما يكون جدتك عامله لك في البيت حلويات. عارف الحلويات بتاعت القديمه دي؟ معرفش يعني. هي مسكره ومقرمشه، والشوكليت ظبطها قوي لان هي دارك شوكليت، فمش مش مسكره. ده الشوكليت مع السكر المسكر. بس انا عندي فضول اعرف دي فيها كام كالوري. هي من كتر ما هي مسكره ما ينفعش تتشرب مع الفلات وايت، لان الفلات وايت خلاص ما بقاش مسكر يعني. يعني ما بقتش حاسس بتسكيره في الفلات وايت من اي نوع من الانواع. دي تتجاب لوحدها، دي تاكل وتحلي بيها، فاهم؟ يعني دي انا مش عارف، يعني انا هشرب القهوه او هاكلها الاول مش عارف. وبعدين فيها سمنه او زبده باينه قوي، باينه في الطعم وفي البق وفي الايد والشوكليت عاليه جدا جودتها. بس انا ما اجيبش دي مع قهوه. يعني ممكن مع قهوه اجيب حاجات تانية. اجيب بيكري بقى، اجيب تشيز كيك، اجيب حاجه سكرها اقل شويه. دي قويه قوي انها تبقى مع فلات وايت. ممكن تشرب مثلا مع اسبريسو، مع حاجه مره. ده كده في المجمل. فواضح ان لا، انا انبسطت من التجربه. خلونا نخش كده نجرب فلتر كوفي ونشوف التجربه هتودينا لحد فين. ودي الفاتوره لو حابين تاخدوا فكره عن الاسعار. بس الفيديو طول قوي، فنخلي موضوع الفلتر بقى المره الجايه. بس اكيد هاجي هنا كتير.